تشربوه بلا سكر ماشي مشكل، بصحتكم وراحتكم. صراحه الله غزال على غزال، كله فيه بزاف ديال لي فيتامين، ونتمنى تجربوه. المذاق ديالو كيجي زوين. وعندكم زوج ديال الكيسان في النهار، كاس في الصباح وكاس قبل ما تنعسوا. مساء النور، مساء الحب، مساء السلم والسلام. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بالناس اللي عاد نضافوا القناه ديالي. كنقول لكم ما تنساوش الضغط على زر الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي عند نزوله. كما العاده كنشوف دائما المتتبعات ديالي المتتبعين ديالي، وكنحاول نجاوبكم على الاسئله ديالكم اللي كنلقى في لي كومونتير. وبزاف ديال الناس اللي خلاو ليا اللي عندهم مشكل ديال فقر الدم ومشكل ديال نقصان في المناعه. اليوم جبت لكم الحل بنيتكم كما العاده، وموجود في ديوركم وسهل جدا، وهو عباره عن عصير مكون من مكونات موجودين في البيت ديالكم، كيقوي المناعه ومزيان الناس اللي عندهم مشكل ديال فقر الدم، وخصوصا الناس اللي عندهم مشكل ديال فقر الدم، وكيقي من الامراض السرطانيه. ما تمشيو فين، خليكم معايا. دابا كناخذوا القياس ديال العدس الاحمر، حيت العدس كاين جوج. كنصحكم بالعدس البلدي، راه كيكون اللون ديالو ماشي ابيض وانما كيكون احمر على هاد الطريقه، على هاد الشكل هذا. كناخذوه كنطحنوه. غادي ناخذ هنا جوج ديال المعلقات متوسطين ما كبارش، غادي نطحنو. من بعد عاد نوريكم العبار اللي غادي نهز. كلشي كيعرف الفوائد الكبيره ديال العدس، لانه كيحتوي على سعرات حراريه قليله فيه، ولكن عنده بزاف ديال الالياف الغذائيه اللي مزيانه للجهاز الهضمي، وكيحتوي على نسبه كبيره ديال الحديد والكالسيوم والفوسفور والبوتاسيوم والمغنيسيوم وحتى الزنك، وكيقوي لنا المناعه وكيحافظ لنا على الصحه ديال العظام ديالنا. وما تنساوش بانه كيقوي لنا العظام ديالنا وكيحمي من الهشاشه ديال العظام، وعنده بزاف ديال الفوائد. هنا غادي نشد واحد البربه، وكاينين في بلدان اخرى كيسميوها الشمندر اللي هي البربه، ما كتكونش مسلوقه وانما فقط كنقشروها وكنقطعوها طريفات صغار. كلشي كيعرف الفوائد الكبيره، وحتى اللي ما كيعرفش يقدر يدخل يبحث على الفوائد الكبيره ديال الشمندر، او لا ما يسمى بالمغربيه بالبربه. فهي كتعمل على زياده انتاج الكريات الحمراء، لانها كتحتوي على فيتامين جي اللي كيساعد على عمليه الامتصاص ديال الحديد من الماكله ديالنا، واللي كيعمل ايضا كيمنعنا من حدوث اضطرابات في الدوره الدمويه. راه غزال وكيشربوه الناس بزاف، خصوصا الناس اللي عندهم مشكل ديال فقر الدم، لانها كتعزز لنا عمليه تجديد الخلايا في الدم. وهنا غادي ناخذ خيزويه حتى هي. من بعد ما قشرتها كنطحنها، كنجمع كل شيء وكنديرو في الطراب ديالي على هذا الشكل كيف كتشوفوا. يعني بربه وحده كيف قلت لكم، خيزويه وحده. وهنايا غادي ناخذ مندرين وحده، ليمونه وحده. انا كيعجبني صراحه هذا الليمون هذا، فضلت هذا على داك الليمون الكبير. المهم في بلدان اخرين راه كيقولوا له الحامض، مي هو ماشي الحامض. انا كنقصد بالبرتقال هو الليمون، باش هكا حتى دول اخرى يفهموني. كنقشروها ومن بعد كنحطها حتى هي في المونينيكس باش حتى هي تطحن. هنايا كيف كتشوفوا كنحاول ما امكن نفرتك ديك الويمينه اولا ديك الليمونه باش نحطها. وهنا كنزيد تفاحه وحده. من بعد ما كنكون غسلتها كنقيها وكنحيد ليها داك القلب ديالها. كنخلي دائما التفاحه بالقشور ديالها، ما كنحيد ليهاش القشور ديالها، فقط كنشدها كنقطعها قطع صغار باش نقدر نطحنها. كل شيء كيعرف الفوائد الكبيره ديال التفاح الاخضر، ومن الافضل انها تكون التفاح الاخضر وما يكونش التفاح الاحمر. العصائر راه مهمين وعندهم اهميه كبيره في علاج ديال فقر الدم. حاولوا ما امكن تهتموا بالعصائر، خصوصا العصائر اللي كيكونوا عندهم كيحتويوا على فيتامينات، خصوصا فيتامين A و B و C و G، لانهم مهمين للصحه ديالنا. الفتره اللي نتوما كتعالجوا فقر الدم حاولوا ما امكن تبعدوا على بعض المشروبات اللي كتقلل من عمليه الامتصاص ديال الحديد وكتزيد في الاصابه بفقر الدم، مثل الاتاي والقهوه والمشروبات الغازيه والحليب كذلك. من بعد ما وضعنا معلقه كبيره ديال
ديال العدس من بعد ما طحناه. دابا غادي نضيفوا القياس ديال الماء. القياس ديال الماء تقريبا واحد 2 كيسان كبار ديال الماء، عينكم ميزانكم. المهم هو ما يجيش العصير خفيف بزاف وما يجيش ثقيل بزاف، يعني عينكم ميزانكم، يكون تيكستور ديالو خاطر باش منين نشربوه يكون سهل في الهضم. دابا غادي نطحنوا العصير ديالنا ومن بعد غادي تشوفوا طريقه اولا التكستور ديالو كيف غادي يوجد. كيف كتشوفوا من بعد ما طحنا العصير ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا. غادي نكبوا لكم في الكاس باش تشوفوا. غادي كيجي اللون ديالو رائع جدا، وحتى بالنسبه للتكستور ما كيجيش ثقيل وما كيجيش خفيف. وصلنا للنهايه ديال الفيديو. نتمنى ان شاء الله يكون نال الاعجاب ديالكم ونال الاستحسان ديالكم، وما تنساوش تجربوا العصير كيجي غزال. ما درتش فيه السكر على حسابكم نتوما، انا ما كنديرش السكر، يعني كنحاول نقص السكر ونقص الملحه في المشروبات ديالي كاملين. يعني لكم الاختيار، بغيتو تزيدوا السكر كتقدروا تزيدوه، بغيتو ديروا بحالي هكا ما تشربوه بلا سكر ماشي مشكل، بصحتكم وراحتكم. صراحه الله غزال كله فيه بزاف ديال لي فيتامين، ونتمنى تجربوه. المذاق ديالو كيجي زوين. وعندكم 2 ديال الكيسان في النهار، كاس في الصباح وكاس قبل ما تنعسوا، وبصحه وراحه. اولا ديروا قبل الوجبات، كاس قبل الفطور ولا قبل العشاء. غزال وتبعوه لوليداتكم، وان شاء الله غادي ترحموني عليه. نتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم كما العاده، ونتمنى الفيديو يكون نال الاستحسان ديالكم. وبالنسبه للاخت توريا، كنظن بانني جاوبتك على السؤال ديالك. هو عطينا وصفه ديال فقر الدم، ها الوصفه. نتمنى ان شاء الله تنال الاستحسان ديالكم وبصحه وراحه. صراحه امبيكابل غزال. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش راكم عزاز وغاليين وراكم في القلب. خليكم زوينات حيت نتوما زوينات وتستحقوا تكونوا زوينات، تستحقوا تكونوا زوينين كذلك، حيت عارفه لاشين ديالي مخلطه. خليكم دائما الوفيين للقناه ديالي ومن المتتبعين ديال القناه ديالي. خليت لكم رحمه الله بزاف ديال الحب، وراكم عزاز، وخليكم في شهر الحب وراكم مليئين وعزاز وغاليين عندي. انا بالخصوص انا كنهضر عليا انا، راكم عزاز وغاليين وشهر حب، والله يجعل ايامكم كلها حب وسعاده وسلم وسلام ان شاء الله باذن الله. باي باي.